السلام ومرحبا بكم. اليوم باش نبداو في النيفو 2 اون ميكروبيت. باش نبداو ندخلوا كالعاده للسيت makecode.microbit.org makecode.microbit.org. نصنعوا notre nouveau projet سموه نيفو 2 ميكروبيت وننزلوا على كريي. يجينا الانترفاس نتاعنا عادي كالعاده متكون من 4 بارتيات نذكروا بهم اللي هما نوتر اسباس ترافاي فيه دو بلوك او ديماراج وبلوك توجور. بلوك او ديماراج يمشي مره واحده وبعده يمشي بلوك توجور بشكل انفيني. بعد عندنا لي زونسومبل دي بلوك نتاعنا نجموا نهزوا اي بلوك نحبوا عليه ونفسخوه كيف هكا. عندنا البارتي سيمولاسيون اللي فيها كارت فيرتويال نشوف فيها البروغرام اون مارش قبل ما تستوه على الكارت نتاعنا، والبارتي اللوطونيه اللي نتحكموا بها بالبروجي نتاعنا. دونك اذا كان ركبت من قبل الكارت نتاعك ديريكتمون مش تلقاها موجوده لنا، مش تلقاها كونيكتي في البوطون تيليشارجي. دونك كي تكليك على تيليشارجي ديريكتمون يبعث البروغرام نتاعك للكارت. الحاله هذه كي نكليكو عليها ديريكتمون يبعث البروغرام الفارغ للكارت نتاعنا. دونك نبداو في النيفو 2 اون ميكروبيت. في نيفو 2 باش نشوفوا لي كابتور وباش نشوفوا لي كونديسيون لوجيك. دونك كيفاش باش نبداو؟ باش نستعملوا دو كابتور معروفين على الاخر اللي هما الكابتور لي دو بوطون موجودين اسمهم A و B. A و B هذوما دو كابتور. دونك اوتوماتيكمون اذا كان نحبوا نستعملوهم نجموا نلقاوهم تحت اونطري. البلوك الاول بالكل نلقاوه اسمه لورسكو لو بوطون A اي بريسي ناخذوه ونبداو في البروغرام نتاعنا الاول. البروغرام تاعنا الاول سامبل على الاخر. نحبوا اذا كان نزلنا على A يفيشينا حرف A، نزلنا على B يفيشينا حرف B، نزلنا عليهم لي دو اون ميم طون يفيشينا A بلس B. دونك ليتاب الاولى ان نكابتيو اللي A تنزلت، ليتاب الثاني ان نكابتيو اللي البي تنزلت. نذكر اللي اي شيء اصفر معناها راهو نون بلوك نون فاليد. دونك كي نبدل هذه بي تولي بلوك فاليد مره اخرى. دوبليكي تولي نون فاليد خاطر عندي 2 بي، دونك نبدلها A بلس بي. تو نحب نفيشي A و B و A بلس B. باش نفيشيها فما بلوك اسمه افيشي لو تكست نهزوه نحطوه في كل كعبه منهم. باش نبدلوا الكونتوني نتاع البلوك هذايا على حسب شنو نحبوا نفيشيو. في الA نحب نفيشي A نكتب فيه A ماجيسكول، في الB نحب نفيشي B ماجيسكول، وفي الA بلس B نفيشي A بلس B اون ماجيسكول. فوالا. تو لاحظوا اللي في السيمولاسيون تاعنا زادت لنا بوطون اخرى اسمها A بلس B، بما انه احنا ما نجموش ننزلوا على البوطون A والبوطون B او ميم طون بسوري برك. دونك كي ننزلوا على A بلس B تكتب لنا A بلس B، كي ننزلوا على B تكتب لنا B، كي ننزلوا على A تكتب لنا A. نجمو نبعثوا البروغرام تاعنا ديريكتومون كي نكليكيو على البوطون تيليشارجي. بالطبيعه نكونوا مركبين الكارته نتاعنا في البي سي ونكليكيو على تيليشارجي البروغرام يتهز الكارته نتاعنا. كي نكليكيو على A يكتب لنا A، كي ننزلوا على B يكتب لنا B، كي ننزلوا نسيبوا على A بلس B يكتب لنا A بلس B. هذه طريقه من الطرق اللي تنجم تكبتي بها لي نزلات على لي توش نتاعك. فما طريقه اخرى باستعمال لي كونديسيون لوجيك. نمشيو لوجيك نلقاو سي فري الور باش نستعملوا هذه تو. دونك نجمو نفسخوا هذوما ما عادش حشتنا بهم، نحطوا هذه في توجور خاطر توجور باش نبقاو نعسوا على الA والبي اذا كانوا منزولين والا لا. المره هذه اش باش نعملوا اذا كان البوطون A منزوله تكتب لنا A، اذا كان البوطون B منزوله تكتب لنا B، اذا كان A بلس B منزوله تكتب لنا A بلس B، واذا كان فما حتى شيء منزول تولي ما تفيشي لنا حتى شيء. دونك باش تفيشي حاجه لازمك تبقى نازله على الحاجه هذيك. باش نبداو لازمنا كابتيو البوطون A اذا كانها منزوله. دونك نمشيو اونطري، اما نلقاو لنا بوطون A اي بريسي ما عادش حاجتنا بلوك هذايا، حاجتنا بالبلوك هذا يعطيك فري والا فو. فري معناها راهي A منزوله، فو معناها راهي ماهيش منزوله، نحطوه في بلاصه الفري. تو لنا كابتينا A اذا كان A منزوله. ننزلوا على البلس باش تجينا كونديسيون اخرى، ننزلوا على البلس مره اخرى باش تجينا كونديسيون ثانيه نتاعنا. احنا عندنا 3 كونديسيون دونك حشنا بثلاثه كعبات سي. نعمل دوبليكي A اي بريسي تطبيع بلوك شكون بريد خاطر ما حاجنا مع عاودينها 3 مرات، مي لازمنا نزيدوا B و A بلس B. فوالا. اذا كان A بريسي باش يعمل الموجود في وسط الكونديسيون هذيا، البي بريسي باش يعمل الموجود في الكونديسيون هذيا، A بلس B معناها منزوله A و B اون ميم طون باش يعمل في الكونديسيون هذه. واذا كان فما حتى شيء من هذوم ثلاثه معناها فما حتى شيء منزول، دونك باش يخدم اللي موجود لنا. اش حبوه يفيشي اذا كان A منزول؟ حبوه يفيشي حرف A. دونك نزلوا على باز نزلوا افيشي لو تكست ونكتبوا A فيه.
فوالا نعملوه دوبليكي ونكتبوا بي في البي، نعملوها دوبليكي ونكتبوا a بلس b في a بلس b. في البارتي الثالثة نجم نفيشي تكست فارغ، والا باش تكون حاجة نظيفة نجم مونطري لات ونفيشي لا شيء. توا نجمو تستير البروغرام تاعنا في الكارت فيرتوال ونشوفوا ايش يحصل. لان كي نزعو تفيشينا نبقى نازلين تفيشينا نسيب ما يفيشينا حتى شيء، نبقى نازل على البي تفيشينا بي نسيب ما يفيشيلي حتى شيء، ننزل على والبي يفيشيلي مش بلس بي. والسبب يعود للترتيب، الكارت نتاعنا مش تكزيكوتي البروغرام بالشكل هذا. تجي تشوف اسكو منزوله، اذا كان زدت على اسكو منزوله، وي منزوله دونك يفيشيلك وما يتفقدش اظن. من بعد اذا كان زدنا على البي يتفقد اسكو منزوله نو، دونك ما يعملش هذه ويتعدى اللي بعدها. اذا كان بي منزوله وي دونك يفيشي بي وما يتعداش للي بعدها. وتو اذا كان و بي منزولين ايش يتفقد يشوف اسكو منزوله، في حالتنا احنا نازلين على والبي وي منزوله دونك يفيشينا وما يتفقدش هذوما الكل. باش نصلحوا الحكايه هذه يكفي ان نقلبوا لي دو كونديسيون هذوما، تولي من اللوطه و بلس بي تولي من الفوق، ونحاولوا بلس بي الفوق و من اللوطه. تو نستناو شوي. تو كي نزعل بلس بي يتفقد بلس بي منزوله ولا لا. اذا كان وي يفيشي لي بلس بي، اذا كان منزوله وحدها يفيشي لك واذا كان البي منزوله وحدها يفيشي لك بي. حتى شيء منزول ما يفيشي لك حتى شيء، دونك توا مانيش نازل على حتى شيء دونك ما يفيشي لي حتى شيء. دونك كي نبقى نازل على يفيشي لي نسيب ما يفيشي شيء، نبقى نازل على البي يفيشي لي بي نسيب ما يفيشي لي حتى شيء، نبقى نازل على والبي توا يفيشي لي بلس بي، على خاطر اول كونديسيون يتفقدها هي بلس بي. نجم نبعث البروغرام للكارت نتاعنا ونتستيوه. استناو اللي تبعث ديما الكارت نتاعك ما تمسهاش وهي تبعث. فوالا تو تبعث البروغرام تاعنا. تو نجمو نهزو الكارت نتاعنا ننزلو على تبقى تظهر لك نسيبو ما يظهر لك شيء، نبقوا نازلين على البي تفيشي لك بي نسيبوها ليكرون تولي ما فيها حتى شيء. كي نزلو عليهم دو او ميم طون يكتب لي بلس بي نسيبهم ما يفيشي لي حتى شيء. وهكا نكونوا كملنا البروغرام نيميرو 1 ومش تعداو البروغرام نيميرو 2. تو احنا شفنا لي كونديسيون وشفنا كيفاش نستعملوا لي كابتور اللي هما كابتور هما دو بوطون سامبل يعطوك 1 والا 0 اللي هي فالور ديجيتال معناها فري والا فو. في الحاله هذه اذا كان افيشي لي اذا كان زدنا على تفيشي لي زدنا على البي تفيشي لي بي وزدنا على بلس بي تفيشي لي بلس بي. تعداو البروغرام الثاني بتاعنا واللي هو دي الكترونيك. دي الكترونيك باش نخدموه على بليزيور بارتي. بارتي الاولى باش تعمل دي الكترونيك دي فيه 6 سباس يفيشي لك رقم بين الواحد والستة. دونك اول شيء لازمنا نعملوه لازم نشوفوا كيفاش نردوا الميكرو بيت نتاعنا. تختار رقم عشوائي بين الواحد والستة وتفيشي هنا. دونك باش نبداو في البروغرام الثاني نفسخوا البروغرام القديم نتاعنا هذا ونبداو من الاول لجديد. اول شيء لازم نردوا الميكرو بيت نتاعنا، تختار لنا رقم عشوائي وتفيشيه. كيفاش نردوا الميكرو بيت؟ تختار رقم عشوائي سهله على الاخر الحكايه. نمشيو المات، في مات تلقاو بلوك اسمه بيك راندوم. بيك راندوم هذا ياخذ دو فالور مينيمال وفالور ماكسيمال. دونك 1 وفالور ماكسيمال نتاعنا 6. فوالا. وتو نحبوا نفيشيوه هذا باش نفيشيوه سامبل على الاخر. الاختيار نتاعنا دونك باش يكون مره واحده دونك 100% باش نستعملوا البلوك وديماراج. نمشيو باز مونطري لو نومبر نحطو في وسطو الاختيار نتاعنا ونحطوه في وسط ديماراج. دونك اول ما تختم الكارت نتاعنا تختار رقم عشوائي وتفيشيه اي فوالا، ما عادش تعمل حتى شيء اخر. اذا كان مش موجود حتى شيء في التوجور باش تبقى ديما تفيشي لك اخر ايتا. هذه عطتنا 2 نعملوا ريزات طلع 3 ريزات 3 5 2 تعطينا رقم عشوائي بين الواحد والستة. وقال يقول اذا كان حطيناه في التوجور شنو يجري. يجي نجربوا نحطوه في التوجور شوفوا شنو يجري. بما انه توجور تخدم بشكل لا نهائي باش يولي ديما يختار برقم عشوائي بشكل لا نهائي. تبقى ديما يختار لنا في رقم عشوائي واحنا نحبوا نختاروه مره واحده. نحطوه في ديماراج يخدم مره واحده يختار رقم يفيشيه وما عادش يعاود. تو احنا نجحنا في طريقه في اختيار الرقم العشوائي. تو نحبوا نفيشيوه بشكل كيف النرد بالضبط. باش نفيشيوه كيف النرد لازم نحطوه اول شيء في فاريابل. شنو معناها فاريابل؟
فاريابل هو اسباس في الميموار نتاع الميكروبيت نتاعنا، تسجل فيه فالور تحب عليها ومن بعد تجبدها في اي وقت باش تقارنها ولا باش تعمل بها اللي تحب عليه. كيفاش نعملوا الحكايه هذه؟ سامبل على الاخر، نمشيو فاريابل، نزو كريي ان فاريابل نسموه نومبر، وننزلوا اوكي. يصنع لنا فاريابل جديد. دونك هذه البلوك الاول اسمه نومبر باسم الفاريابل نتاعنا، تلقى فيه ديما الفالور نتاع مسجله في وسط الفاريابل نتاعنا. ديفينير هذه تنجم تبدل بها الفالور نتاع الفاريابل نتاعنا. موديفي نومبر دو معناها تنجم تزيد الفالور موجوده لنا للفاريابل نتاعنا. باغ اكزومبل هو كان 2 تعمل له موديفي نومبر دو 1 يولي لك 3، موديفي نومبر دو موان 2 يولي لك 0. احنا توا حاجتنا باش نديكلاريو فاريابل ونحطو في وسطو البيك راندوم نتاعنا. دونك ناخذوا نمشيو الفاريابل نتاعنا، ناخذوا ديفينير نومبر نحطوها في وسط وديماراج، نحطو فيها بيك راندوم، ماعادش حاجتنا مونطري نومبر نجمو نحيوها. باش يولي تو يختار لنا برقم عشوائي بين 1 و 6. بيان سور تاع البروغرام نتاعنا ما فيه حتى شيء، ما فيش لافيشاج اللي حاجنا بها. دونك باش نظهروا الرقم نتاعنا نهزوا مونطري نومبر نحطوها في توجور، نمشيو للفاريابل نتاعنا نهزوا النومبر نتاعنا ونحطوه في وسط مونطري نومبر. نلاحظوا اللي كارت ميكروبيت نتاعنا تختار النومبر مره واحده والنومبر هذاك تسجل فيه الفالور مره واحده، ومن بعد تبقى ديما تفيشي فيه بشكل لا نهائي. النومبر فيكس نتاعنا دونك تفيشينا هكاهو ما يتبدلش النومبر نتاعنا. توا باش نوليو نتستيو عليه، باش نستعملوا لي كونديسيون نتاع بكري سي فري الور، باش نستعملوا زاد باش نجمو نرسموا لي فاس نتاع الدي نتاعنا. نجمو نستعملوا البلوك هذا باغ اكزومبل 1 نجمو نرسموها هكا، 2 نرسموها هكا، 3 نرسموها هكا هكا فوالا وحنا ماشيين. كيفاش نعملوها تو؟ قداش من كونديسيون عندنا 6 كونديسيون. دونك نمشيو نحيوها مونطري نومبر ما عادش حاجتنا بها، نجيو لنا نحطو 6 بارتي 2 3 4 5 1 2 3 4 5 فوالا البارتي السادسه. تو نقول لكم ليش ما عملناش 6 بارتيات فيهم لي كونديسيون، البارتي الثالثه البارتي السادسه ما فيها حتى شيء. تو اجي نشوف تو نهزوا البلوك هذايا نحطوه في كل كعبه منهم. البلوك الاول مش نتستيو اذا كانها تساوي 1، الثاني اذا كانها تساوي 2، الثالثه اذا كانها تساوي 3، الرابعه 4، الخامسه 5، والسادسه 100% معروفه اذا كان الرقم ماهوش 1 ماهوش 2 وماهوش 3 وماهوش 4 وماهوش 5، ما يكون كان 6. حاجه واضحه. عمل هكا نحطو لنا. دوك باش نبدا بالتيست الاول. التيست الاول نتاع اذا كان النومبر تساوي 1. نمشيو لوجيك باش نعملو كومباريزون. فوالا نلقى واحده فيها ايكال نحطوها لنا، جهه منها باش نقارنوها بالنومبر والجهه الثانيه باش نقارنوها بالنومبر اللي حاجنا به. نهزو النومبر نتاعنا لنا ونقارنو اذا كان 1. اذا كان 1 نشافيشي لنا 1، اذا كانوا باش دوبليكيها ننزل على اللي يساوي دي، ما ننزلش لنا ننزل لنا باش يدوبليكي لي البلوك بكله. نحطها لنا ننزل 2 باش تكون بشكل دياغونال. هذه 3 باش تكون كيف هكا. هذه 4 باش تكون بشكل نقطة في كل كورنير. 5 باش تكون في الشكل هذايا. وتو كيف ما قلنا اذا كان الرقم اللي جانا ماهوش 1 ماهوش 2 ماهوش 3 والا 4 والا 5 ما يكون كان 6. دونك الكونديسيون الاخرانيه اللي هي كونديسيون واضحه ما تكون كان 6. فوالا تو نجمو تستير البروغرام تاعنا نظهر على الاخر جاتي ديريكتومون 6. نزل اكتوريزي جاتني 3 اكتوريزي 2 1 5 وهكا نكونوا كملنا البروغرام الاول نتاعنا. البروغرام الاول نتاعنا سامبل على الاخر. اش عملنا؟ نعاود نذكروا اش عملنا. اخترنا رقم بشكل عشوائي سجلناه في وسط فاريابل صنعناه اسمه نومبر. من بعد تستينا اذا كان النومبر هذاك يساوي 1 نفيشيو الشعار نتاع الواحد هو نقطه في الوسط. اذا كان النومبر نتاعنا يساوي 2 نفيشيو 2.
اذا كان 3 يساوي 3 نقاط، واحنا ماشيين اخر فالور اللي هي 6. قلنا 6 ما حطيناش فيها كونديسيون اللي هي النمبر نتاعنا تساوي 6 على خاطر اذا كان النمبر نتاعنا ما يساويش 1 والا 2 والا 3 حتى ل5 ما يكون كان 6 في الاخر. قلت لنا حاله واحده اللي هي 6، هذاك علاش حطيناها وحدها 6. تو نجمو نبعث البروجرام تاعنا للكارتة ونجربوه. الكارتة نتاعنا راكبه في البي سي، دونك نجمو نبعثوه ديريكتومون للكارت ونشوفو. دونك يظهر لنا رقم باش نتستيو البروجرام تاعنا، وراي الكارت نتاعنا نلقاو بوطون في الزون هذيا، كي نكليكيو عليها هذيك بوطون ريزيت، عباره نحيت الكارت نتاعك من كورون وعاود ركبتها. كي تكليك عليها يعاود يعطيك فالور جديده، هي ايكيفالون البوطون هذي. كي نكليك عليها يعطيني ديما فالور جديده، عباره الكارت نحيتها من طونسيون ورجعتها. تو نجمو نحسنوا البروجرام تاعنا. في حالتنا هذه كي نكليكيو على بوطون كل مره يعطينا رقم جديد، احنا نحبوا نحطوها بشكل مزيان اكثر من هكا. نجمو نردوها بار اكزومبل خاطر الكارت نتاعنا كيف ما حكينا في النيفو 1 فيها بليزيور كابتور. ملي كابتور هذوما كابتور اسمه اكسيليرومتر، هذا يكابتي الاكسيليراسيون تاع الكارت نتاعك، معناها ينجم يكابتي الفيبراسيون. دونك تنجم تكابتي اذا كان انت قاعد تحرك في الكارت نتاعك ولا لا. نجمو نردوها بار اكزومبل اذا كان تحرك الكارت نتاعك يفيشي لك نمبر جديد. باش نعملوا الحكايه هذه سامبل على الاخر، نزيدوا كونديسيون اخرى، نمشيو لوجيك نهزو كونديسيون اخرى نزيدوها السينون نتاعها. هذا الكل يتحط في السينون، والسيل الفوقاني باش نتستيو اذا كان الكارت نتاعنا قاعده تترجو الى لا. في الانتري باش نكابتيو، باش نزيدو نكبرو باش نشوفو البلوك جيست، البلوك نتاع الجيست نهزوه نحطوه في الكونديسيون الفوقانيه. الجيست نتاع سكوي هذه معناها رجينا الكارت نتاعنا. اذا كان رجينا الكارت نتاعنا نحبوا ناخذوا فالور جديده ما عادش فالور قديمه، دونك نعملوا دوبليكي البارتي هذه اللي ديما نسينيو فيها فالور جديده للفاريابل نتاعنا ونحطها في وسط كونديسيون الاولى. اذا كان حركنا الكارت نتاعنا باش يعطينا مش نحط في وسط الفاريابل نتاعنا فالور جديده بين 1 و 6، واذا كان لا مش يفيش الفالور هذيك شنية. دونك ظهرت لنا بوطون جديد، نلاحظوا ان نجم نحركوا الكارت نتاعنا، ظهرت لنا بوطون اسمها شيك، معناها نرجعوا الكارت نتاعنا كليكيو عليها يعطينا ديما فالور جديد. نجم نبعث البروجرام الكارت نتاعنا ونجربوا مع بعضنا البروجرام كيفاش يمشي. فوالا 4 3 فوالا عطيني كل مره رقم جديد. دونك يعطيكم الصحه، هكا نكون كملنا النيفو 2 نتاع الميكروبيت وشوفنا فيه لي كابتور لي كونديسيون لوجيك ولي كومباريزون ولي فاريابل. ميرسي ونتلاقاو ان شاء الله في النيفو 3.